ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المشاهدون الكرام، أحييكم أولا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي معكم اليوم بإذن الله تعالى مع درس آخر من سلسلة الدروس الوعظية التي ينشرها المجلس العلمي لإقليم سيدي قاسم بعنوان إصلاح النفس بداية كل إصلاح. إخوتي الأحبة، إن سعادة الإنسان في كلتا حياتيه الدنيوية والأخروية موقوفة على مألاة أديب نفسه وتطييبها وتزكيتها وتطهيرها، كما أن شقاءها منوط بفسادها وتدسيتها وخبثها. قال تعالى: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. فبين سبحانه وتعالى لنا أنه ألهم نفوسنا دوافع الخير ونوازع الشر، فألهمها فجورها وتقواها. وهذا الخير وهذا الشر ليس قدرا مسيطرا على شخصية الإنسان، بل بإمكان الإنسان أن يزكو بنفسه ويرقى بها، وبإمكانه أيضا أن يدسيها وينحط بها. لذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يابى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري. وإنما تطهر عليه النفس وتزكو هو حسنة الإيمان والعمل الصالح، وما تتدسى به وتخبت وتفسد هو سيئة الكفر والمعاصي. قال تعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات. وقال تعالى: كلا بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكت في قلبه نكتة، فإن هو نزع واستغفر وتاب سقلت، وإن عاد زيد فيها حتى تغلق قلبه. فهو الران الذي ذكر الله: كلا بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. ولإصلاح النفس وتأديبها لتطهر وتزكو على الإنسان أن يتبع الخطوات التالية: التوبة والمراقبة والمحاسبة والمجاهدة. فالتوبة هي التخلي عن سائر الذنوب والمعاصي، والندم على كل ذنب صدر ومضى، والعزم على عدم العودة إلى الذنب في مستقبل العمر. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: توبوا إلى الله فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. والمراقبة هي أن يأخذ المسلم نفسه بمراقبة الله تبارك وتعالى، ويلزمها إياها في كل لحظة من لحظات الحياة، حتى يتم لها اليقين بأن الله مطلع عليها، عالم بأسرارها، رقيب على أعمالها. وهذا معنى إسلام الوجه لله في قوله سبحانه: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. وهو عين ما دعا إليه الله تعالى في قوله: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وقوله صلى الله عليه وسلم: اعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. والمحاسبة هي أن ينظر الإنسان إلى الفرائض كنظر التاجر إلى رأس ماله، وإلى النوافل
كنظر التاجر إلى الأرباح، وينظر إلى المعاصي والذنوب كالخسارة في التجارة، ثم يحاسب نفسه، فإن رأى نقصا في الفرائض لامها ووبخها وقام إلى جبره في الحال، فإن كان مما يقضى قضاه، وإن كان مما لا يقضى جبره بالإكثار من النوافل. وإن رأى نقصا في النوافل عوض الناقص وجبره، وإن رأى خسارة بارتكاب الذنوب والمعاصي استغفر ربه وندم وتاب، وعمل من الخير ما يراه مصلحا لما أفسده. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. والمجاهدة هي أن يعلم المسلم أن أعدائه إليه هو نفسه، وأنها بطبعها ميالة إلى الشر، فرارة من الخير، أمارة بالسوء، تحب الخلود إلى الراحة وترغب في البطالة، تستهويها الشهوات العاجلة وإن كان فيها هلاكها وشقاؤها. فإذا عرف هذا جاهدها، فإذا أحبت الراحة أتعبها، وإذا رغبت في الشهوة حرمها، وإذا قصرت في طاعة أو خير عاقبها ولامها، ياخذها بهذا التأديب حتى تطمئن وتطهر وتطيب. قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. هذا هو ضرب الصالحين وسبيل المؤمنين الصادقين. على المسلم أن يسلكه مقتديا بهم ومقتفيا آثارهم. فرسول الله صلى الله عليه وسلم قام الليل حتى تفطرت قدماه الشريفتان، وسئل صلى الله عليه وسلم في ذلك فقال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. وتحدث علي رضي الله عنه عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: والله لقد رأيت أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم وما أرى شيئا يشبههم، كانوا يصبحون شعثا غبرا صفرا، قد باتوا سجدا وقياما، يتلون كتاب الله، يراوحون بين أقدامهم وجباههم، وكانوا إذا ذكروا الله مادوا كما يميد الشجر في يوم الريح، وهملت أعينهم حتى تبل ثيابهم. وكان منهم من إذا بلغ 40 من عمره طوى فراشه فلا ينام عليه قط، وكان بعضهم يموت وهو ساجد. اللهم أنت خلقت أنفسنا وأنت تتوفاها، فزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.